شاعر العباس من صولاته بالطفوف تكونت أبياته. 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 أنا العباس أدعو بالسقا، داءها بالموت يوم الملتقى. هذه أول قافية سواها باب تعريف الصمود وذاته. شاعر العباس من صولاته بالطفوف تكونت أبياته. شاعر العباس من صولاته بالطفوف تكونت أبياته. كربلاء العباس من طبع الكفر ما نزل يتبارى لا يكتب شعر. عالفرات تشوف كان الهامة بيت بيت تشيد بحملاته. شاعر العباس من صولاته بالطفوف تكونت أبياته. شاعر العباس من صولاته بالطفوف تكونت أبياته. زمجر وبالسيف سد حلق التراب حتى ينحط قلمه ويخط على الرقاب. ما يدور بذهنه مو صمصامه تتضح لله كل رغباته. زمجر وبالسيف سد حق التراب حتى ينحط قلمه ويخط على الرقاب. ما يدور بذهنه مو صمصامه تتضح لله كل رغباته. شاعر العباس من صولاته بالطفوف تكونت أبياته. شاعر العباس من صولاته بالطفوف تكونت أبياته. سوى ضربة بشعره ثق هز الملا، سكتوا الله صاحت كربلاء. صفنا فزت صفقت للصورة تقول بيتك عيده يا محلاته، تقول بيتك عيده يا محلاته. سوى ضربة بشعره ثق هز الملا، سكتوا الله صاحت كربلاء. صفنا فزت صفقت للصورة تقول بيتك عيده يا محلاته. شاعر العباس من صولاته بالطفوف تكونت أبياته. شاعر العباس من صولاته بالطفوف تكونت أبياته. وصورة العباس عاين بيها زين، صورة العباس عاين بيها زين، تلقى ابو فاضل معزف بالطفوف. عالنهر عطشان بس بعينه شاف النهر عطشان رواه بالجفوف، النهر عطشان رواه بالجفوف، رواه بالجفوف. ويا قواف اللي قراه من الخيال كل حرف والله ينعد بنزال. الموت يحضر لو كمل مكتوبه تعرق الدنيا بسبب غاياته. شاعر العباس من صولاته بالطفوف تكونت أبياته. شاعر العباس من صولاته بالطفوف تكونت أبياته. التوزيع والهندسة الصوتية ميثم الساعدي وحسين الطليباوي. علما أن حقوق الطبع والتوزيع لدى مؤسسة فدك الثقافية ومسألة الشاعر الحسيني عباس الموالي. بالطفوف تكونت أبياته. المونتاج والتصوير علي هاشم الحميداوي.